الاخوان، السلام عليكم، مرحبا بكم اليوم من جديد معنا. كما عودناكم تنجيبوا لكم الجديد. اليوم جبنا لكم واحد الشقة في لوفالون وسط المدينه. الثمن ديالها هوتا، وال métrage جا 140 متر. جات عندها deux façades شوكه. هذا ما شاء الله الصالون ديالها كما كتشوفوا معنا، جات ب la clim. عندك la clim هنا وعندك la clim في بيت النعاس. والمساحة ديال هذا الصالون تقريبا راه عندك 8.5 على 4.5. ما شاء الله راه صالون كبير، salon marocain كبير، يجي فيه تفريشه زوينه. خليكم معنا نوريكم باقي الشقه. نمشيو la cuisine اللي هي الاولى اللي كتعشق النساء. كما تتشوفوا هنايا راه عندك بلاصة الثلاجة كبيره، يعني يمكن لك تجيك ثلاجه امريكان. وعندك بلاصة الفران هنايا، بلاصة ال micro-ondes، وعندك la plaque و la hotte. كما كتشوفوا معنا، ان شاء الله هاد l'appartement غادي تكون ب trois pièces، تكون جاية بالفران ديالها وب la plaque و la hotte. كما كتشوفوا معنا ما شاء الله كوزينه راه كبيره. كما نعاودو نذكركم، المساحة ديالها راه هو 140 متر، جات عندها deux façades في لوفالون قنيطره. كما هذا ال chambre الاول اللي كيجي بالبلاكار ديالو، والثمن ديالها الاخوان الثمن مناسب. كملوا معنا la vidéo ان شاء الله ونخليو لكم الثمن ديالها. هذا هو الحمام général. ان شاء الله هنا تكون واحد ال vasque غيكون بالجاج ديالو، والدوش ما شاء الله بجا بهاد ال qualité ديال الجليج اللي زويونه ولات moderne. عندك واحد البلاكار هنايا جا في l'entrée ديال l'appartement، كلك تستعمل فيه الصبابات، ال manteau، مسائل ديالك. نمشيو لل suite parentale، جاب الحمام ديالو بالبلاكا، ب la clim، بال balcon. المساحة ديالو جات ب7.5 على 3.5. كما كتشاهدوا معنا suite parentale ما شاء الله راه جا كبير حتى هو ب la clim ديالو، وجا شوكه كيشوف على deux façades، والحي حي سكني زوين ما شاء الله. جا حي داير بالحي سكني، فيلات، مرافق، كلشي قريب ليك، les transports كلشي قريب ليك. خليكم معنا نوريكم la chambre الثالثه. la chambre الثالثة جات بهاد الشكل هادي. ما شاء الله راه الدار كلها مضويه وما تحتاجيش كاع تشعلوا فيها الضوء. شعلنا لكم فقط الاناره باش تشوفوا الضوء كي داير هنايا، يعني ال qualité ديال الضوء اللي كاينه في l'appartement. الباب راه معروف غني عن التعريف ديال تركيا، راه ولا ان شاء الله كلشي كيديروا. والثمن ديالها الاخوان، الثمن ديالها هو 95 مليون قابل للتفاوض. ايه، 95 مليون قابل للتفاوض. ونخليكم numéro التليفون 06 28 92 16 11. تواصلوا معنا، مرحبا بكم، ونخليكم في فيديو جديد ان شاء الله.